في دولة مش بعيدة عنك، طفل صغير بيصحى من النوم على صوت انفجار، وفي نفس اللحظة شخص في قارة تانية بيضغط على زر بيع أسهمه في البورصة. الخبر اللي الناس كلها شافته: هجوم جديد حصل فجر النهاردة. بس القصة اللي محدش حكاها هي ليه حصلت ومين المستفيد، والأهم هو أنت المفروض تخاف ولا تضحك ولا تتحرك. تعال نبدأ من الأول. الساعة كانت 3:14 دقيقة الفجر. هجوم صاروخي استهدف منشأة نفطية حساسة في قلب الشرق الأوسط. في خلال 11 دقيقة الأسعار في أسواق الطاقة ارتفعت بنسبة 7%. الدنيا اتقلبت؟ لأ، العالم كمل يومه كأن حاجة ما حصلتش. بس لو ركزت هتلاقي إن دي مش أول مرة، والأغرب إن نفس السيناريو حصل في نفس التاريخ السنة اللي فاتت. صدفة؟ ليه الحروب الصغيرة دي بتحصل؟ وهل فعلا هدفها سياسي ولا اقتصادي ولا مجرد عرض عضلات؟ وهل احنا بنشوف كل حاجة ولا في حاجات بتحصل مقصود إنها ما تبانش؟ في جهات، ودي معلومة مش إشاعة، بتستخدم الأحداث لإعادة توزيع السيطرة الاقتصادية. تعال نشوف حاجة مرعبة. في نفس اليوم 4 شركات أمريكية ضخمة باعت أسهمها في قطاع الطاقة قبل الضربة بساعات. مصادفة ولا في حد عارف؟ والسؤال اللي لازم تسأله لنفسك: لو انت كنت تعرف قبلهم كنت هتتصرف ازاي؟ العالم مش عشوائي يا صاحبي، فيه دايما سبب وفيه نتيجة وفيه ضحية. الضحية دايما الناس العادية اللي بتتفرج، بس انت المرة دي مش هتتفرج، انت هتبدأ تفهم اللعبة. الوعي هو أول سلاح. لما تبقى متابع بس مش مجرد متفرج، لما تفهم خلفيات الأحداث مش بس عناوين الأخبار، وتبدأ تشوف الصورة الكبيرة، النهاردة انت خطيت أول خطوة. لو حسيت انك شفت القصة بشكل جديد، انزل دلوقتي في الكومنتات وقولي ايه أكتر حاجة استوقفتك، واشترك في القناة، لأن بكرة مش بس هنحلل الخبر، احنا هنفكك اللعبة من أولها لآخرها. في 3 أخبار اتنشرت آخر اليوم، كلهم فيهم نفس الرقم، نفس النمط، نفس التكرار، والغريب إن محدش ربطهم ببعض. لكن دي قصة تانية هنحكيها بكرة، بس لو انت لسه هنا.